أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. الله ما شاء الله ما شاء الله. سنة الله في الذين خلوا من قبل. الله ما شاء الله. وكان أمر الله قدرا مقدورا. الله ما شاء الله ما شاء الله. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. الله ما شاء الله ما شاء الله. بارك الله. وكفى بالله حسيبا. ما شاء الله ما شاء الله. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله. الله ما شاء الله ما شاء الله. بارك الله في حسن صوتك. ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. الله ما شاء الله ما شاء الله. بارك الله في حسن صوتك. ما شاء الله يا شيخ ما شاء الله. يا أيها الذين آمنوا الله ما شاء الله. أحسنت وأجملت يا شيخ ما شاء الله. اذكروا الله كثيرا وسبحوه بكرة الله ما شاء الله. سبحانك يا رب ما شاء الله. وسبحوه بكرة وأصيلا. الله ما شاء الله ما شاء الله. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا
يا شيخ ما شاء الله. الله أكبر. وكفى بالله حسيبا. ما شاء الله ما شاء الله. اللهم زد فزد ما شاء الله. ما بالله التكبير بالله التكبير. ما شاء الله ما شاء الله. اللهم زد فزد ما شاء الله. ولكن رسول الله وخاتم النبيين. الله ما شاء الله. وكان الله بكل شيء عليما. الله ما شاء الله. ما ما شاء الله. الله أكبر ما شاء الله. جميل جدا ما شاء الله. بالله التكبير بالله التكبير. ما شاء الله ما شاء الله. حياك الله. يا الله ما شاء الله. وسبحوه بكرة وأصيلا. الله ما شاء الله. الله أكبر. الله أكبر ما شاء الله. يا ما شاء الله. سبحان الله. اللهم زد فزد ما شاء الله. والذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور. الله ما شاء الله ما شاء الله. وكان بالمؤمنين رحيما. الله ما شاء الله. تحيتهم يوم يلقونه
सलाम। وأعد لهم أجرا كريما صدق الله العظيم। माशाअल्लाह। किताबों में जो अफजल है उसे कुरान कहते हैं, इसे जिसने उतारा है उसे रहमान कहते हैं, और बसाले अपने सीने में जो इसके 20 पारों को, ज़माने भर में उसको हाफिज़ कुरान कहते हैं।